شنو اكل بيومي. يوم اكلي هو basically بيضتين مقلاية بدون دهن بال non-stick pan، خليت وياها همين سبيناغ، وخليت همين شويونه cottage cheese، وفوقها crumbles مالت جبن ماعز. ناس ياكلوها خلينا نقول بالخبز، انا ما راح اكلها بالخبز، راح الهمها هيك لهم، لان ليش لا. الفكرة كانت اومليت بس ويا non-stick pan، ولازم تكون شوية تاخذ وقت لان فتحتها حار يعني عالي، فرادت تنحرق، فقلت لا، نسويها crumbles احسن شيء. It's basically شنو دا اكله غدا. طيبة قهوة البندق هذه وياها 2 scoops collagen وخاشوقتين صغار شكر. غدا حقيقة هو اللحم المثروم اللي محموس، هذا اللحم extra lean، يعني ما بي fat، okay. بروكلي بال air fryer، فتشوفوه هيك مبقع، هاي ال air fryer تحرقه بهالطريقة. وحدة قبل شوية كتبت comment انه اني ماخذة ابر مال تنحيف. No، حقيقة لا، والله العظيم لا، والله لا مسوية شي ولا ماخذة ابر ولا رايحة قاصة معي ولا كل شي مسوية، كل شي مسوية. calorie deficit، اخذ هذا، دا اتمشى مرات، مرات اروح اسبح، هذا هو، هذا بس اللي دا اسويه حقيقة guys، that's it. ما ماخذ ابر والله. اكيد تشرب قهوة ما ادري مال منو، ما شاربة قهوة. هذا دا اسويه انا، دا اشوفكم يومي وشغلاتي اليومية لان اريدكم تشوفون انا ايش اكل. شي ضعفان ولا اني جسمي ضعفان، this is what I'm doing. الشغلة مو بيوم وليلة اني وجهي ضعف، اريدكم تنتبهون على الفيديوهات اللي فاتت. اني صار لي مدة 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 على ال calorie deficit، تقريبا نقدر نقول شهر ونص. guys، خليت اكثر، طعمه صار اطيب. شرب هواية مي عمود ما يوقف. guys، ما اكلت شي ورايحة انام، هذا بس، and تحياتي. هذا شو فيديو اليوم، اشوفكم فيديو ثاني، bye bye bye.